حب صعب. باركور ابو عطا، ابو عطا منو؟ ابو حطه، ابو حطه منو هذا؟ لا لا، من يحطه؟ لا. والله ابو ها شلون؟ يلا خلينا نشوفه. صعب يمكن. okay حبيبي، راح اشوف هذا اللعبة ان شاء الله. جاي اشوفكم بالتعليق، جاي اشوفكم. انا عمي اذا صعب راح تنبعر. ها نايف، ما تقولي بعد هاي واحد دز، انت دزيت لي هذا، لا تصرعني. يلا. نايف تنحتك. حبيبي. تطلع. هذا قطر عطاني إياه، انا ما لي علاقة. خطري. والله العظيم، شوف ابو بصي، لا لا حبيبي، ما يجي، ما العب ما العب، والله صعب حميد. عدل النوم. راح يصرعني. شوف حميد، شوف هذا ال mode ايش قد، هذا ابويا ما يجيبه. بس تدري انه بس دنو كافي. اه. لازم انه تقمز على الشجر. ابوي صعب، ما يجيبوا لي فشي سهل هذول. هاك من صفح صفح. هسه. ما شنو؟ غيره حب، غيره غيره. اي هاي هو يفصل ما يفيد. محمد دباس خبره في الباركود، محمد دباس هذا سهل ولا لا؟ الخرا هو اول مرحلة ما اروح لها حميد، هسه ما ادبر حميد. نايف، انت تعطي سهل، انت ما تحب للخير. بطل. okay. هاي شلون؟ تعال. إيه، لا لا لا. شوف شوف خطر شو يقول لك. سهل بلبل، انت معروف انك ملك الباركور. لا والله اني ملك الباركور حبي. ياي. العظيم دعوبنا هذا يخربط. بطي قواده ورا صرتي ها. صاير تحكي كل شيء إيه. على البث، طيزك طالع. لا لا ولا يلا. محمد هذا ما يطلع عندنا بالمونتاج ينقصل. حلو. ما يصير من والله اخر كلنا الشباب. محكين حتى من ما يسد الصوت. لا لا لا، لا. انت معروف انك مالك الباركور. قطر يلا. بلا اقول لك قرد هسه تحس روحك streamer ومسمي اسمك، بلا انا جيمك والله يعني شنو ما خليك تلعب، انت bot تبقى bot، شفتها؟ صح. تعال احط لك يا بسرعة. لا لا، شو تفهم؟ والله العظيم هاي قطر ايش اقول له هسه؟ بس شوف حبيبي، بعيني لك لمعة، كلامي الله. بتناحتي ما تسمعه، احكي الك وارتاح، تعال تاكله من بلانا بسرعة، اذا تعال قطر. تعرف احط لك اياه. بلبل. طلع صاحبي يطلع. بلبل، ادز لك واحد سهل. دزي دزي حبيبي دزي، شرك هذا اكبر كراسة جيبي. ادز.